كنت قاعد ما حبك في قلبي ديما. الأميرة زفيرة هي زوجة السلطان الجزائري الأمازيغي حاكم الجزائر العاصمة قبل دخول العثمانيين السلطان سليم تومي. زفيرة اسم جزائري قديم لامرأة كانت متزوجة من سلطان مدينة الجزائر الذي قتل في ظروف غامضة. في وقت جاء الإخوان بربروس وبابا عروج الجزائر في الحكم العثماني لإغاثة سكانها من الحملات الصليبية والأوروبية، وقد كانت صاحبة جمال أخاذ دفع بالأخوين للتنافس من أجل الزواج بها، لكنها رفضتهما وظلت وفية لزوجها الجزائري. كما لا ننسى أنها من ابتكرت اللباس الجزائري البدرون وسروال الشرقي العاصمي الجزائري. أعجب بربروس بالأميرة زفيرة وأراد الزواج بها غصبا، لكنها رفضت بعد مقتل زوجها وفضلت الانتحار بقصر عزيزة بالعاصمة. وماتت بعدما سمت نفسها وفاء لزوجها. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والجرس.